بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحبايبي المشاهدين وحبايبي المشاهدات، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. النهارده حبايب قلبي جايبه لكم فيديو بسيط ولكن مفيد. بس الأول نسمي الله ونصلي على الحبيب عشان البركة تزيد، واللي لسه ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، واعملوا شير للفيديو عشان غيركم يستفيد. الدل على الخير كفاعله. بحبكم في الله، أجمل عيلة وأجمل إخوات، وما تنسوش اللايكات. تعالوا بينا نشوف الفيديو بتاعنا. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي، اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. النهارده حبايب قلبي الفيديو بتاعنا عبارة عن مشروب مفيد جدا جدا للناس اللي بتعاني، اللي عندها كحة مزمنة، اللي عندها حساسية صدر، الناس اللي عندها سعال. ده علاج مفيد جدا جدا. العلاج بتاعنا ده عبارة عن ايه يا جماعة؟ ورق الجوافة. زي ما انتم شايفين كده حضراتكم ورق الجوافة. طبعا ده يا جماعة معروف من أيام الآباء والأجداد. ورق الجوافة مفيد جدا جدا في حالات الكحة المزمنة، في حالات حساسية الصدر زي ما قلت والسعال. كانوا زمان بيعالجونا بورق الجوافة. آبائنا وأجدادنا يا جماعة ما كانوش بيجروا جري على الصيدلية ولا على الدكتور. لما كان حد من الأولاد بيكح ولا حاجة وعنده نزلة برد، كانوا بيستعملوا بقى الحاجات الطبيعية اللي هو معلقة عسل طبيعي، معلقة عسل أبيض، معلقة عسل أسمر على الريق الصبح مع عصير الليمون، مع ورق الجوافة المغلي. وطبعا كانت سبحان الله كنا بنخف وزي الفل، وما كناش بنعرف طريق الدكاترة والصيدليات اللي بقت يعني والعياذ بالله أسعار الصيدليات والدكاترة بقت لا تطاق بجد، يعني ارتفعت بشكل جنوني أسعار الأدوية والدكاترة. طبعا تروحي للدكتور يكبب علاج قد كده وهي علاجها بسيط جدا جدا. وطبعا انا مش بفتي من عندي، ورق الجوافه يا جماعه دلوقتي اتعمل في الصيدليات دلوقتي ادويه ورق الجوافه للكحه. فاحنا بناخد الحاجه الطبيعيه زي ابائنا واجدادنا زمان ما كانوا بيدوها لنا. جميله جدا. وانا من الناس يا جماعه لما يعني بيجي لي كحه ولا حاجه بجيب ورق الجوافه وبغليه وبخف عليه صراحه. حتى لو كشفوا عليا وجابوا لي ادويه بجد، 3-4 كوبايات من ورق الجوافه المغلي على الريق الصبح زي الفل، من غير ما تحلي بسكر ولا اي حاجه ولا عسل ولا اي حاجه. انا بغلي ورق الجوافه زي ما هو كده وبشربه سخن وخلاص، على الريق الصبح وقبل ما انام. ده بيعالج الكحه المزمنه. سحر يا جماعه بجد، سحر. عايزه تاخدي قبل ما الصبح معلقه عسل ابيض او معلقه عسل اسمر قبل ما تاخدي ورق الجوافه، هيبقى مفيد جدا جدا. تاخدي معلقه عسل ابيض لو متوفر عندك، مش متوفر العسل الاسمر برضو كويس، بتاخدي معلقه كبيره منه وبعد كده بتشربي ورق الجوافه المغلي. طريقته سهله جدا. بنغسل ورق الجوافه بتاعنا وبنحطه في البراد اللي هنغلي فيه او الكنكه مثلا، وبنحط مثلا الكوبايه دي، انا كنت حطاها كوبايه ونص يا جماعه، كنت حاطه كوبايه ونص ميه على شويه، على 4 ورقات جوافه، ورق جوافه، وحطيتهم يغلوا من بدايه الغليان 5 دقايق، من بدايه الغليان 5 دقايق، وبطفي عليهم وبصفيهم بمصفى شاي وبشربهم دافيين على طول زي الشاي زي النعناع زي اي حاجه. ولكن مفيد جدا جدا للكحه يا جماعه، سحر بجد. يا رب الفيديو يكون مفيد لكم ويعجبكم وينور رضاكم. ولو عجبكم بالله عليكم شيروا الفيديو، الدل على الخير كفاعله. بحبكم في الله، اجمل عيله واجمل اخوات. عايزه اقول لكم على حاجه يا جماعه، اسعار الادويه ارتفعت، ويا ريت نرجع بقى للاعشاب الطبيعيه. لو الحاله مش خطيره يعني ومستدعيه، نرجع بقى عندنا برد شويه عصير ليمون مع معلقه عسل مع مشروب ورق الجوافه، والله زي الفل، والناس هتخف وتبقى زي الفل. يا رب الفيديو يكون خفيف عليكم ويعجبكم. بحبكم في الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رمى ماشي. ايوه